الجلسة تتكون من 4 ورقات. الورقة الأولى للأستاذ الدكتور جمال محمد علي الدهشان من جمهورية مصر العربية بعنوان التعليم الهجين أحد التوجهات المستقبلية للتعايش مع أزمة كورونا، ليعرض لنا التجربة المصرية. من هو هذا؟ الآن الدهشان الآن بس زملائنا اللي في الإخراج والتصوير يدوا معنا شوية لو سمحتم. الأستاذ الدكتور جمال علي الدهشان قامة من القامة التربوية الرفيعة، ليس على مستوى مصر جمهورية مصر العربية فقط، وإنما على مستوى الوطن العربي. وهو رجل يتميز بنظرة مستقبلية، احنا نسميه بالتربية فيوتشرستيك، يعني رجل ينظر لبعيد كثير. هو رجل غني عن التعريف الحقيقة، لكن لزملائنا من خارج التخصص التربوي أعرفه باختصار. السي في تبعه هي صفحات طويلة وعديدة، لكن سأوجز منها أهم ملامح تجربته. هو أستاذ أصول التربية والعميد الأسبق لكلية التربية جامعة المنوفية، وهو عضو اللجنة العلمية لترقية الأساتذة والأساتذة المساعدين تخصص أصول التربية والتخطيط التربوي، وهو عضو اللجنة التنفيذية للجمعية العلمية لعمداء كلية التربية في العالم العربي، وهو عضو لجنة التربية بالمجلس العربي المجلس الأعلى للثقافة بجمهورية مصر العربية، وهو عضو لجنة مكافحة التطرف والإرهاب بالمجلس الأعلى للثقافة بوزارة الثقافة بجمهورية مصر العربية، وهو أيضا عضو مجلس إدارة المركز الإقليمي لتعليم الكبار ورئيس مجلس إدارة مركز تعليم الكبار بجامعة المنوفية، وهو عضو اللجنة العليا لمكافحة الفساد بجامعة المنوفية، وعضو الهيئة الاستشارية لمجلة اتحاد الجامعات العربية للتربية وعلم النفس، وعضو الهيئة الاستشارية لمجلة نقد وتنوير، وأخيرا هو نائب رئيس مشروع معامل التأثير العربي. الأستاذ الدكتور جمال الدهشان غني عن التعريف، ورقته التي يقدمها هي خلاصة لتقييم التجربة المصرية في التعليم الإلكتروني خلال الفصل الثاني من العام الدراسي السابق. وأستاذ شرف، دكتور شرف الحمدي، هل نحن جاهزين العرض؟ تفضلوا يبدأ العرض. إذن يتفضلوا ابدأوا عرض ورقة الدكتور جمال الدهشان ونستمع لها، ونحن نرجو منكم من كتابة توصيات، بتوزع لكم ورقة صغيرة لكتابة توصيات سنستخلصوها من هذه التجربة. بسم الله تفضل. سعيد أيام سعادة لمشاركتي في هذا المؤتمر العلمي لإحدى الدول الشقيقة دولة اليمن. السعيد إن شاء الله بإذن الله، وأدعو الحق تبارك وتعالى أن يكون هذا العام عام خير على وطننا الثاني اليمن الشقيقة. الحقيقة الموضوع اللي هنتكلم فيه بعنوان التعليم الهجين أحد التوجهات المستقبلية للتعايش مع أزمة كورونا. بنبدأ بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أنا ببدأ البرزنتيشن أو ببدأ التفكير في تعليم المستقبل ضرورة في كل الأوقات، فإنه يكون أكثر ضرورة في وقت الأزمات. أزمة كورونا والتي تسببت في حرمان الملايين من الذهاب إلى المؤسسات التعليمية والحصول على التعليم، فكان لابد من التفكير في بدائل حتى نستطيع أن نتغلب على هذه المشكلة. وكان البديل الأول هو الاستعانة بالتعليم الإلكتروني أو التعليم عن بعد بشكل أساسي. ثم تطور الأمر وأصبحنا في حاجة إلى نوع من التعليم يجمع ما بين التعليم عن بعد وما بين التعليم وجها لوجه، ومن هنا ظهر مصطلح التعليم الهجين أو التعليم المدمج أو التعليم الخليط. الحقيقة أنا ببدأ الورقة بمسلمات أساسية. المسلمة الأولى هي أنه استمرار تفشي جائحة كورونا، سواء كانت في السلالة القديمة أو ظهور سلالات جديدة، وده أمر يتطلب ضرورة إعادة النظر في النظم التعليمية حتى نتمكن من التعايش مع هذا الفيروس. 2، أن تطبيق تجربة التعليم عن بعد في مصر في الفصل الدراسي الثاني من العام الماضي
أفرزت مشكلات عديدة، وكان لابد من البحث عن بديل آخر حتى نتغلب على هذه المشكلات. الحاجة الثالثة أو المسلمة الثالثة إنه تطبيق منظومة التعليم الهجين هي أصبحت بالنسبة لنا ضرورة أساسية، وبعض الدراسات بتقول إنه ستسهم في تطوير أو رفع شأن التعليم بشكل أو بآخر. التعليم الهجين مؤكد طالما أنه نظام جديد يبقى وارد جدا إن إحنا ستواجهنا أو ستواجهه تحديات عديدة، لكن الاستعانة به والأخذ به أصبح ضرورة تربوية وضرورة مجتمعية. الحقيقة ظهر شعار الآن اسمه التعليم الهجين 2020، يعني عام 2020 و21 سيكون هو عام الأخذ بما يسمى بالتعليم الهجين. هذا التعليم بيجمع ما بين نظام التعليم وجها لوجه ونظام التعليم عن بعد أو التعليم عن طريق الإنترنت. الحقيقة بنقوله إن هذا ليس كلاما جديدا، وبيقول بعض الدراسات إن في أكثر من 65% من المؤسسات الخاصة بالتعليم العالي في الولايات المتحدة الأمريكية بتعتمد على هذا النوع من التعليم الهجين. الورقة اللي أنا بقدمها هدفها الرئيسي هو التعريف بمفهوم التعليم الهجين وطبيعته والمبررات أو الأسباب التي أدت إلى الأخذ به، ثم تحديد المتطلبات اللازمة لنجاح تطبيقه، ثم عرض تجربة مصر في مجال تطبيق التعليم الهجين اللي بدأت مع بداية العام الدراسي الجديد من شهور. المنطلقات زي ما قلنا حضراتكم اتكلمنا عنها، ولذلك فالدراسة بتدور حول 3 أو 4 تساؤلات أساسية: ما مفهوم التعليم الهجين وما علاقته بالمفاهيم الأخرى، وما خصائصه ومميزاته وعيوبه، إيه الأسباب التي دعت إلى ضرورة الأخذ بالتعليم الهجين، ثم ما هي المتطلبات المادية والبشرية اللازمة للنجاح في تطبيق التعليم الهجين، إيه الأدوار والمهام التي ينبغي أن يقوم بها أعضاء المنظومة التعليمية من عضو هيئة التدريس وطالب وولي أمر لنجاح هذا التطبيق، ثم نتحدث عن ملامح التجربة المصرية في تطبيق التعليم الهجين وكيف يمكن أن يستفيد منها نظام التعليم في اليمن من بعض الجوانب الإيجابية الموجودة فيها. بنقدم في نهاية الورقة مجموعة من المقترحات التي تضمن التطبيق الفعال للتعليم الهجين. قلنا التعليم الهجين كلام تحدث عنه كثيرا، لكن أنا بلاقي إن هو بيجمع ما بين 3 أنواع من المصطلحات اللي بتتكرر فيها: التعليم المزيج أو التعليم الهجين أو التعليم المختلط. لكن بصفة عامة هو أحد صيغ التعليم أو التعلم التي يتم فيها الدمج ما بين التعليم عن بعد أو التعليم الإلكتروني والتعليم الصفي أو التعليم وجها لوجه. الحقيقة التعليم الهجين بيقوم على مجموعة من الأسس بتقوم على دمج نظام التعليم وجها لوجه مع التعليم عن بعد، تقسيم الطلبة إلى مجموعات صغيرة، تناوب الحضور إلى الجامعة، مش لازم الناس كل يوم تبقى موجودة بتحضر. الحاجة الثالثة تقليل الكثافة الطلابية خاصة في مصر اللي أعداد الطلبة فيها بقى بشكل كبير جدا يصعب معه تطبيق الإجراءات الاحترازية ضد فيروس كورونا. للتعليم الهجين أهداف من ممكن في مصر: تقليل الكثافة الطلابية، الاستفادة العظمى من الإمكانات المتاحة في الجامعات وخبرة أعضاء التدريس في مجال استخدام التكنولوجيا، تحقيق تقديم المحتوى بأساليب تكنولوجية مختلفة. الحاجة الثالثة تغير في نمط التعليم والانتقال، وبحيث أصبح الطالب هو محور العملية التعليمية وأحيانا هو مصدر المعرفة، وأصبح عضو هيئة التدريس هو موجه ومرشد للطالب بالدرجة الأولى. الحقيقة للتعليم الهجين مميزات كتيرة قوي، يمكن ما فيش مجال الورقة هنعرض ليها، إنها بتحل المشكلات الموجودة عن أزمة كورونا، بتوفر توصيل وجها لوجه ما بين الطلاب وأعضاء التدريس، فيه مرونة، فيه استفادة من التقدم التكنولوجي، مهم فيه مميزات كثيرة جدا بتؤكد على هذا. لكن من أهمها أن هذا النوع من التعليم سوف يسهم في نشر الثقافة الإلكترونية والعلمية ما بين الطلاب في مرحلة التعليم الجامعي، اللي تبقى بعد كده وسيلة لتحقيق ما يسمى بالتحول الرقمي الموجود في المجتمعات المختلفة. إذا كنا بنتكلم عن التعليم الهجين يبقى عندنا بعض المفاهيم الخاطئة عنه، من بينها لما بقول تعليم هجين وهو الأصل هو تعليم مختلط، يعني بمعنى إن التعليم الهجين مش معناه إن في عدد معين من المحاضرات أو عدد معين من الأيام خاصة بالتعليم فيس تو فيس وأخرى خاصة بالتعليم عن بعد، لا، ده في مزج وهو ميكس ما بين الاثنين. بمعنى في وقت التعليم عن بعد ممكن استخدم التعليم وجها لوجه والعكس صحيح. نمرة 2 إن التعليم الهجين تعليم رسمي، بمعنى إنه لابد أن يكون في نظام له، ومن هنا تأتي أهمية أن يكون في إدارة للتعلم الإلكتروني.
بحيث ان انا يبقى في شكل رسمي تستطيع الجامعه باداراتها ومختلفها والوزاره ان تتابع هذه المحاضرات، ويبقى يتحول من انه تعليم نون فورمال الى تعليم رسمي لابد من ان ناخذ في الاعتبار فيه بشكل اساسي. لازم يكون في تكامل ما بين النوعين اثنين من التعليم. محتاجين واحنا بننظم جداولنا يبقى في جداول خاصه بالتعليم وجها لوجه والتعليم عن بعد عشان ما يحصلش تعارض ما بين الاثنين. لو اتنقلنا الى ما هي الاسباب التي دعت مصر وبعض الدول الاخذ بالتعليم الهجين، عندنا 4 اسباب اساسيه محطينهم في نموذج كده. اول حاجه مواجهه تداعيات فيروس كورونا وتطبيق الاجراءات الاحترازيه. 2 تقليل الكثافه الطلابيه. 3 الاستفاده من التكنولوجيا وتوظيفها في العمليه التعليميه. 4 التغلب على المشكلات التي اوجدها تطبيق التعليم عن بعد فقط في الفصل الدراسي الاول. عندنا بالنسبه للكثافه الطلابيه ما حدش يتصور ان احنا عندنا اعداد من الجامعات تتجاوز 2 مليون طالب جامعي، مش طالب بس، طالب وعضو هيئه تدريس وموظف. هؤلاء لو ذهبوا في وقت واحد الى المؤسسات التعليميه هيبقى مساله كورونا او مساله الضبط معاها مساله صعبه جدا. الحاجه الثانيه انه النقطه الثالثه هي ايه المتطلبات. عندنا متطلبات عامه للموضوع ده، ودول بتتمثل في 3 حاجات. 1 وجود learning management systems، لازم يكون في نظام او منظومه لاداره التعلم الهجين. نمرة 2 لابد ان احنا يبقى عندنا مسألة تدريب وتهيئة جميع عناصر المنظومة التعليمية من طلاب واعضاء هيئة التدريس. لابد ان يكون عندنا فيما يسمى بالدعم الفني او الدعم التقني في حال ظهور اي مشكلات اثناء تنفيذ هذا المجال. لو جينا نشوف خطة وزارة التعليم العام عشان نتكلم عن التجربة المصرية، نتكلم عن الخطة وزارة التعليم العالي في تطبيق التعليم الهجين تمثلت في 8 نقاط. النقطة الأولانية حضور الطلاب إلى المؤسسات التعليمية 3 أيام فقط، وأن يكون عدد الطلاب في الكليات العملية 50 طالب وفي الكليات النظرية 100 طالب. تقسيمهم إلى مجموعات صغيرة تتناوب في الحضور إلى الجامعة زي ما قلنا. تقسيم أعضاء هيئة التدريس كمان قالوا انه لابد ان احنا نطول الوقت الخاص بالتدريس، بمعنى ان يستمر من 8 صباحا حتى 6 مساء، مش زي ما كانش موجود بهذا الشكل. الكليات العمليه نسبه الحضور فيها تبقى اعلى من نسبه الكليات النظريه. نسبه المشاركه في التعليم وجها لوجه اختلفوا ما بين تتراوح في الكليات العمليه من 60 الى 70%، وفي الكليات النظريه من 40 الى 50%. الجامعة مصر لما جت التجربة فيها بدأنا أول حاجة عشان نعمل مانجمنت ليرنينج سيستم، اتعمل فيه منصة خاصة بوزارة التعليم العالي وتبعها منصات خاصة بكل جامعة، بحيث ان هذه المنصة يبقى عليها كل شيء يتعلق بالمقررات، بالتساؤلات، بمتابعة حضور الطلبة في هذا الشكل. والمنصة كبيرة جدا واصبحت متاحة لكل المجموعة الموجودة، ومقدمين شكل المنصة وشروطها ونظامها. 2 البنية التحتية، ودي وزارة التعليم العالي عملت بروتوكولات كثيرة جدا مع وزارة الاتصالات عشان يتعمل فيه مواقع لدخول الجامعات مجانا. اتعمل شرايح انترنت او مطالبه بشرايح انترنت للطلبه ذوي الظروف الخاصه واجور رمزيه، اللي اتعمل فيه خوادم او سيرفرات تستوعب الدخول المباشر او المتزامن للاعداد الكبيره من الطلاب واعضاء التدريس. والوزاره وضعت برنامج ضخم لتدريب كل اعضاء هيئه التدريس في الجامعات على نظام التعليم الهجيني وكيفيه رفع المقررات بتاعتهم وكيفيه انشاء فيديوهات وكيفيه التواصل سواء كان بالتواصل متزامن او غير متزامن مع الطلاب. برضه وفرت الجامعه الدعم الفني والعلمي والارشاد، بقى مش ارشاد اكاديمي، لا كمان في ارشاد تقني، بمعنى ان الطالب او عضو هيئه التدريس لو لقى مشكله تقنيه اثناء المحاضرات بتاعته او اثناء كذا. النقطه الثانيه مساله التقويم، ودي نقطه في غايه الاهميه، من خلال السعي نحو انشاء مراكز للتقويم في كل الجامعات تقوم على إعداد بنوك للأسئلة، ثم تمهيدا لإعداد امتحانات إلكترونية لا يشترك فيها أو لا تستلزم وجود الطلاب في المؤسسات التعليمية، فيما عدا التدريبات العملية والاختبارات العملية اللي بتتعلق بمسألة المهارات. الحقيقة الجامعات ليها دور كبير قوي في نجاح
مسألة تطبيق التعليم الهجين. أول حاجة لازم تبقى عندنا أنماط جديدة من التعليم غير التعليم التقليدي. مهم جدا أن جميع المقررات يتم تحويلها إلى مقررات إلكترونية، لأن التدريس بالنظام الإلكتروني أو التعليم عن بعد بيختلف في جوانب كثيرة عن التعليم المباشر. فمحتاجين التوسع في إنشاء منصات تعليمية يتم من خلالها تقديم المواد التعليمية. لابد من سرعة الانتهاء من وجود أو من وضع معايير لضمان تنفيذ أو جودة التعليم عن بعد. محتاجين نغير في التشريعات بحيث تشمل حاجتين اتنين: تعديل نظم الدراسة ونظم الامتحانات، وأيضا الاعتراف بالشهادات التي تأتي من خلال الدراسة أو التعليم عن بعد. الالتزام بكل الإجراءات الاحترازية أثناء التعليم وجها لوجه. فيما يتعلق بالأنشطة، برضو الوزارة وضعت فكرة جديدة، أن النشاط كان أحد المعوقات الأساسية الموجودة، حط تصور مقترح لمثل هذا الأمر. الحقيقة هذا الأمر بيوصلنا في الآخر إلى أن احنا نقول أن تطبيق التعليم الهجين بتواجهه تحديات كثيرة على الجامعات والمؤسسات التعليم العالي أن تسعى إلى التغلب على هذه المعوقات والتحديات، متمثلة في تطوير البنية التحتية والتكنولوجيا وتوفير الإنترنت. محتاجة سرعة تحويل المقررات الإلكترونية إلى المقررات الدراسية إلى مقررات إلكترونية، وإنشاء منصات تعليمية مناسبة يمكن أن تساعد في استيعاب كل ما يتعلق بمنظومة التعليم عن بعد. محتاجين نعدل القوانين والقرارات الخاصة بالتعليم لتتناسب مع طبيعة التعليم عن بعد، من خلال ان احنا نعمل معايير لهذا النظام، معايير جودة، ومن خلال ان احنا نعتمد الشهادات التي تتم وفق هذا الامر. الحقيقة ان تطبيق التعليم عن بعد والتعليم الهجين اصبح ضرورة، ليس بسبب وجود ازمات زي ازمة كورونا، وانما ستكون له ان شاء الله تطبيقات في المستقبل، لان التكنولوجيا اصبحت جزء اساسي من حياتنا، فلا بد ان نستفيد منه. واعتقد من اكثر المؤسسات التعليمية أو المؤسسات حاجة إلى هذا النوع من التعليم هي المؤسسات التعليمية، لأن دي سوف تساهم بعد كده في نجاح المجتمعات العربية وجمهورية مصر العربية في تطبيق ما يسمى بالتحول الرقمي في المجتمع، استخدام الرقمنة أو الاستفادة منها في كل أنشطتها ومنها النشاط التعليمي. أنا في نهاية كلمتي بتوجه بخالص الشكر والتقدير إلى كل القائمين على أمر هذا المؤتمر العلمي هام، وبدعو الحق تبارك وتعالى أن يمن على اليمن السعيد بالسعادة، وأن يؤلف بين قلوب أهله، وإن شاء الله بإذن الله تكون اليمن كما كانت دائما مصدرا للفكر والثقافة والخلق الرفيع. وأنا علاقتي بالزملاء اليمنيين علاقة طيبة، بأفخر دائما بأنهم أصدقاء لي، ولذلك كنت حريص جدا على أن أشارك في هذا المؤتمر كنوع من توطيد العلاقات مع شعبنا الحبيب شعب اليمن الشقيق. بتمنى المؤتمر أن يصل إلى توصيات إجرائية يمكن أن تفيد في تطوير تجربة التعليم عن بعد. شكرا جزيلا للأخ الأستاذ الدكتور جمال الدهشان. طيب، شكرا جزيلا للأخ الأستاذ الدكتور جمال الدهشان على هذه الورقة القيمة التي ستنير أفكارنا وتساعدنا على اتخاذ قرارات مدروسة.